عبنا المطاني القروم أسلومنا مثل الفروض اللي نحفظ وقاتها، وين وصلت الروس الخشوم الله على دق الخشوم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يحييكم تحايا المطر في حفل المخارشة لتكريم مالك الإبل فواز بن قنين المخرشي بمناسبة حصوله على المركز الأول في مهرجان الملك عبد العزيز للإبل. والله يحييكم في ديوانية المخارشة، محلكم محل كل طيب ومجلس من مجالس قبيلة حرب. خراش فاز بشهرته والسابقات احتلها، باسم المسمى المخرشي حيوا فواز بن قنين، روس تروم الطايلة وامجادها تصل لها، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الأولين، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الأولين. العب طرب يا هاجسي واهل المزاين قلة، اثبات شوف العين تضرب لسموع السامعين، خراش فاز بشهرته والسابقات احتلها، باسم المسمى المخرشي حيوا فواز بن قنين، روس تروم الطايلة وامجادها تصل لها، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الأولين، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الأولين. أهل الأصايل والنضاء وأهل المكارم كلها، ما خارش قول وفعل مضرب مثل المنصفين، سجل لها تاريخها بأمجادها سجل لها، شهرة تميز عانقات بالمخرشي صدق اليقين، مثل لشهرة لابته وصالته مثل لها، باسمه تسمى وفخره والكل طال طايلين، أحفادها لأجدادها راية فخر تحمل لها، تعلو بهم عز وفخر بعلى شموخ الشامخين، البل بأهلها تنعرف والناس ما تجهل لها، اليا حضرنا قسمنا منها لنا الحق المبين، كل بمجد يفتخر والكل شجرة ظلها، دام القبايل كلهم لأمجادهم متوارثين، دام القبايل كلهم لأمجادهم متوارثين. البل أهلنا قبلنا والطايلة حصل لها، اللي لها أساس معمق ماضي قديمة السنين، من غير قاصر العرب باسم المسمى زلها، أزكى التحايا الحافلة مني بكل الطيبين، حيوا فواز المخرشي واهل المزاين قلها، اثبات شوف العين تطرب لسموع السامعين، العب طرب يا هاجسي واهل المزاين قلها، اثبات شوف العين تطرب لسموع السامعين، خراش فاز بشهرته والسابقات احتلها، باسم المسمى المخرشي حيوا فواز بن قنين، روس تروم الطايلة وامجادها تصل لها، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الأولين، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الأولين. أهل الأصايل والنضاء وأهل المكارم كلها، ما خالش قول وفعل مضرب مثل المنصفين، سجل لها تاريخها بأمجادها سجل لها، شهرة تميز عانقت بالمخرشي صدق اليقين، مثل لشهرة لابته وصالته مثل لها، باسمه تسمى وفخره والكل طال طايلين، أحفادها لأجدادها راية فخر تحمل لها، تعلو بهم عز وفخر بعلى شموخ الشامخين، البل بأهلها تنعرف والناس ما تجهل لها، اليا حضرنا قسمنا منها لنا الحق المبين، كل بمجد يفتخر والكل شجرة ظلها، دام القبايل كلهم لأمجادهم متوارثين، دام القبايل كلهم لأمجادهم متوارثين. البل أهلنا قبلنا والطايلة حصل لها، اللي لها أساس معمق ماضي قديمة السنين، من غير قاصر العرب باسم المسمى زلها، أزكى التحايا الحافلة مني بكل الطيبين، حيوا فواز المخرشي واهل المزاين كلها، اثبات شوف العين تطرب لسموع السامعين. خراش فاز بشهرته والسابقات احتلها، باسم المسمى المخرشي حيوا فواز بن قنين. روس تروم الطايلة وامجادها تصل لها، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الأولين، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الأولين. العب طرب يا هاجسي واهل المزاين كلها، اثبات شوف العين تطرب لسموع السامعين. خراش فاز بشهرته والسابقات احتلها، باسم المسمى المخرشي حيوا فواز بن قنين. روس تروم الطايلة وامجادها تصل لها، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الأولين، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الأولين. أهل الأصايل والنضاء وأهل المكارم كلها، ما خالش قول وفعل مضرب مثل المنصفين. سجل لها تاريخها بأمجادها، سجل لها شهرة تميز عانقات بالمخرشي صدق اليقين. مثل لشهرة لابته وصالته، مثل لها باسمه تسمى وفخره والكل طول طايلين. أحفادها لأجدادها راية فخر تحمل لها، تعلو بهم عز وفخر بعلى شموخ الشامخين. البل بأهلها تنعرف والناس ما تجهل لها، اليا حضرنا قسمنا منها لنا الحق المبين. كل بمجد يفتخر والكل شجرة ظلها، دام القبايل كلهم لأمجادهم متوارثين، دام القبايل كلهم لأمجادهم متوارثين. البل لأهلنا قبلنا والطايلة حصل لها، اللي لها أساس معمق ماضي قديمة السنين. من غير قاصر العرب باسم المسمى ارسل لها، أزكى التحايا الحافلة مني بكل الطيبين. حيوا فواز المخرشي واهل المزاين كلها، اثبات شوف العين تطرب لسموع السامعين. العب طرب يا هاجسي واهل المزاين كلها، اثبات شوف العين تطرب لسموع السامعين. خراش فاز بشهرته والسابقات احتلها، باسم المسمى المخرشي حيوا فواز بن قنين. روس تروم الطايلة وامجادها تصل لها، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الأولين، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الأولين. أهل الأصايل والنضاء وأهل المكارم كلها، ما خالش قول وفعل مضرب مثل المنصفين. سجل لها تاريخها بأمجادها، سجل لها شهرة تميز عانقت بالمخرشي صدق اليقين. مثل لشهرة لابته وصالته، مثل لها باسمه تسمى وفخره والكل طال طايلين. أحفادها لأجدادها راية فخر تحمل لها، تعلو بهم عز وفخر بعلى شموخ الشامخين. البل بأهلها تنعرف والناس ما تجهل لها، اليا حضرنا قسمنا منها لنا الحق المبين. كل بمجد يفتخر والكل شجرة ظلها، دام القبايل كلهم لأمجادهم متوارثين، دام القبايل كلهم لأمجادهم متوارثين. البل لأهلنا قبلنا والطايلة حصل لها، اللي لها أساس معمق ماضي قديمة السنين. من غير قاصر العرب باسم المسمى ارسل لها، أزكى التحايا الحافلة مني بكل الطيبين. حيوا فواز المخرشي واهل المزاين كلها، اثبات شوف العين تطرب لسموع السامعين. خراش فاز بشهرته والسابقات احتلها، باسم المسمى المخرشي حيوا فواز بن قنين. روس تروم الطايلة وامجادها تصل لها، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الأولين، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الأولين. العب طرب يا هاجسي واهل المزاين كلها، اثبات شوف العين تطرب لسموع السامعين. خراش فاز بشهرته والسابقات احتلها، باسم المسمى المخرشي حيوا فواز بن قنين. روس تروم الطايله وامجادها تصلها، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الاولين، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الاولين. اهل الاصايل والنضاء واهل المكارم كلها، ما خارش قول وفعل مضرب مثل المنصفين. سجل لها تاريخها بامجادها، سجل لها شهرة تميز عانقات بالمخرشي صدق اليقين. مثل لشهرة لعبته وصالته، مثل لها باسمه تسمى وفخره والكل طال طايلين. أحفادها لأجدادها راية فخر تحمل لها، تعلو بهم عز وفخر بعلى شموخ الشامخين. البلبه لها تنعرف والناس ما تجهل لها، اليا حضرنا قسمنا منها لنا الحق المبين. كل بمجده يفتخر والكل شجرة ظلها، دام القبايل كلهم لأمجادهم متوارثين، دام القبايل كلهم لأمجادهم متوارثين. البل لهلنا قبلنا والطايلة حصل لها، اللي لها اساس عماق ماضي قديمة السنين. من غير قاصر العرب باسم المسمى لها، ازكى التحايا الحافلة مني بكل الطيبين. حيوا فواز المخرشي واهل المزاين كلها. هلا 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 يلا حي. الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الغر المحجلين، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. الحمد لله حمد الذاكرين الشاكرين، فله الحمد على النعم التي لا تعد ولا تحصى. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا. أما بعد، ضيوفنا الكرام، نحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بكم في ديار المخارشة وفي ديوانية المخارشة، مجلس من مجالس قبيلة حرب ومجلس الكل طيب من جميع القبائل. وأقول يا مرحبا واهلا هلا بالمناعير، ترحيب تبقى اليوم القيامة، ترحيب تسوى كنوز ودنانير تليق برجال الفخر والشهامة. ورحب بكم أجمل وأصدق وأجزل ترحيب، فحللتم أهلا ووطئتم سهلا. ورحب بكم هذا المساء في حفل تكريم مالك الإبل فواز بن قنين المخرشي بمناسبة حصوله على المركز الأول في شوط الحمر فئة المفاريد في مهرجان الملك عبد العزيز للإبل طيب الله ثراه. فبه نفتخر وبه نحتفل، وخير ما تبدأ به المنابر آيات عطرة من الذكر الحكيم يتلوها على مسامعكم القارئ بندر بن عبد الله المخرشي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر. فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم. ضيوفنا الكرام، لأصحاب الحفل كلمة ترحيبية يلقيها بالنيابة عنهم العقيد ركن عبيد بن عبد الرحمن المخرشي، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونصلي ونسلم على خير البشر صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ضيوفنا الكرام من شيوخ قبائل وضباط ومسؤولين ورجال أعمال وملاك إبل وشعراء، حضوركم وحضور كرام أبناء كرام، إصالة عن نفسي ونيابة عن أبناء عمي المخارشة من الخردة من قبيلة حرب العريقة، نرحب بكم أجمل ترحيب. حللتم أهلا ووطئتم سهلا. وأولا أستهل كلمتي بالثناء على حكومتنا الرشيدة وعلى قائدهم سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان وولي عهده الأمين عراب الرؤية والتميز والإبداع سيدي محمد بن سلمان حفظه الله. فنحن نعيش والفضل لله في عصر نهضة وقوة وتمكين وعزة. إن مهرجان الملك عبد العزيز الدولي للإبل أثبت نجاح باهر في الشكر لإدارته ممثلة بالقائد المتميز الشيخ فهد بن حثلين وزملائه الكرام. يسعدنا ويسرنا أن نبارك لابن العم ممثل حرب في هذا المهرجان الكبير أخونا فواز بن قنين المخرشي على حصوله المركز الأول وانتزاعه الصدارة بجدارة. ألف ألف مبروك، ومن تقدم إلى آخر. والشكر موصول لكل من شاركنا الفرحة بهذه المناسبة، فأهلا وسهلا بكم، ونشكر حضوركم وتشريفكم لنا، والسلام عليكم ورحمة الله. بيض الله وجهك ابو طارق. حفلنا الكريم، ضيوفنا الكرام، فواز بن قنين المخرشي اضاف للقبيلة نوماس وفخر وتاريخ مشرف، وله بهذه المناسبة كلمة يهديها لكم، يلقيها بالنيابة عن ابنه الذي شرف وجمل قبيلة حرب من الشرق للغرب، فليتفضل الفارس فارس بن فواز المخرشي مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بأصدق عبارات الترحيب أهلا بكم، وبأعز معاني الاستقبال مرحبا بكم. حللتم أهلا ووطأتم سهلا، أسعدنا حضوركم وبهجنا بحسن مشاعركم، فنرحب بكم أجمل وأصدق وأعز ترحيب. أيها الأخوة الحضور، أولا وقبل كل شيء نحمد الله جل شانه على ما تحقق لنا في مهرجان الملك عبد العزيز طيب الله ثراه للإبل في نسخته السابعة، وفي تنافس ليس على مستوى المملكة فحسب، بل شاركنا فيه أشقاء من دول الخليج العربي. ثم نشكر كل من له سند ودعم معنوي خلال فترة المهرجان، فلهم الشكر أجزله من الثناء أوفره. كما أشكر كل من حضر وشرفنا هذا المساء، ولا يفوتني أن أشكر كل من ساهم ودعم هذا الاحتفال، فلهم كل التقدير والامتنان. في الختام أكرر الترحيب بكم وأثني على حضوركم وتشريفكم، وأود أن أهدي فوز خراش لجميع جمهور وعشاق الإبل عامة ولقبيلة حرب خاصة، وأهديه لكم جميعا حضورنا الكريم ولجميع من حضر هذا الحفل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميع. يا مرحبا ترحيب المطر، يا هلا بالجميع منكم. حياكم الباري وبياكم، بيض الله وجيهكم على حضوركم وتفاعلكم. أنا اكتفيت بقصايد الشعراء المشاركين بيض الله وجيههم وما قافهم لهم، لأن حنا الشعراء مكملين البعض فيما يخص القبيلة. والقصيدة اللي أنا بلقي سبق وأن لقيتها قبل، لكن لحضور تواجدها ومناسبتها مثل المناسبة السابقة في ديوانية المخارشة، وديوانية المخارشة ديوانية الحرب كلهم، والكل مؤلف الكل القبايل الداني والقاصي والعرب كلهم من بعضهم، والله يحيي الجميع. أما عن فوز خراش قلت 3 أبيات، وعن الفروسية والخيل قلت بيتين. أقول مخارشة عشاقة المستحيلة كسابة الطالة على طايش وطاش، مخارشة عشاقة المستحيلة كسابة الطالة على طايش وطاش، أهل الأصايل محتمين الدبيلة، أهل النضا وأدباشهم غير الأدباش، فارس على اسمه وابو فارس مثيله، نجم تعلى باسمه كيف الناس، فارس على اسمه وابو فارس مثيله، نجم تعلى باسمه كيف الناس، من عند الفواز وعزتينه قدام مقدم باسمنا فوز خراش. وعن الخيل اقول حنا هل الطولات بالموقف الصعب، حنا هل الطولات بالموقف الصعب، لا ثار عجم كاظمات لعنا، لا ثار عجم كاظمات لعنا، نلعب طرب وصار ما بزم اللعب، لنا سلام المجد من غير منا. اما القصيده سلام سالم من جميع العذاريب، على هدى الهادي بطيب وحفاوه، إن ما وقف قافي معي وقفة الطيب، والله ما صف هقوتي بالرهاوة، الليل هالهاجس يسوق المناديب، يبي كلام له وقار وطراوة، ما كل قاف له ثنيت لها نديب، الا النوادر بالنقا والصفاوة، اطرب لها ورتب القاف ترتيب، من منهل يزداد جنب وعداوة، حضرت امثل مكملين المواجيب، سفير مجد الرايته بالنباوة، ما دام لجزال المعاني معازيب، عطر قصيدي يا خيالي وداوة، اسقل جبود اليابسات المعاطيب، اللي عليها من زمنها غثاوة، الشعر وهبة من جزيل المواهيب، ما هو كلام صف نظمه وساوة، يا هاجسي خذ به على المراتيب، بل عالية عن طمن الماء كراوة، لك من قبيلة حرب خير المكاسيب، عليك للمجد الضفاوة ضفاوة، مشروع هيبة جانب بالعرب هيب، بالحاضر الزاهر وعصر البداوة، تشهد لهم بالطيب حتى لجانيب، من غرب حيفا للمل السماوة، الطيب بيديهم وثيق المقاضيب، متوارثينه بالرخا والقساوة، وحيوا بني سالم اعزاز المقاديب، مشقين من الطيب فيهم شقاوة، اللي يتلاقوا بالوجيه المقاضيب، يا اصحابهم مما براسه صحاوة، حرب ادول منها العادي مهايين، من ميقنت معها مصير العداوة، اجموع راحت من لقاهم ذواهيب، شتات بوهم بالمضامي تباوى، اهل الثلاثة المعجزات الاصاعيب، نبراس صفوة من تقين النقاوة، والطيب بين الناس شرق وتغريب، ميزان عدل للقبايل رباوة، كل مجده دون شك ولا ريب، للعنف عنف وللهداوة هداوة، يا المخرشي ثملك الطيب وتجيب، يا المخرشي ندالك الطيب وتجيب، ثمنت له مبدا الوفا قال خاوة، خوة وفا ما حسبت فيك تحسيب، لكن واللي فعلهم طق ماوة، خوة وفا ما حسبت فيك تحسيب، لكن واللي فعلهم طق ماوة، يا المخرشي ندالك الطيب وتجيب، ثمنت له مبدا الوفا قال خاوة، خوة وفا ما حسبت فيك تحسيب، لكن واللي فعلهم طق ماوة، انتم هل الطولات عز المطاليب، مخارشة مجد وحماس وسطاوة، مخارشة مجد وحماس وسطاوة، مثل السيوف اللامعات المحاديد، لمفوه الامثال عز الفاوة، عيال راشد لعوى الذيب للذيب، لهم على كل المعالي علاوة، ربعي وانا المعرب الساس تعريب، المحزم اللي ما تجيبه رخاوة، ربعي وانا المعرب الساس تعريب، المحزم اللي ما تجيبه رخاوة، افخر بهم واثني كثير الترحيب، باسم الجميع بكل طيب وحفاوة، وختامها شهلول عذب المشاري. نول حياة من غيث مدرار ناوى، وجبت لاهل المجد بالشعر توجيه، للشعر ذوق وللسماع حلاوة، والمدح بل يرفع الراس معي، والصمت والانكار ضعف ودناوه، والهرج به مخطي ومقبول ومصيب، ولا ينكر الجزاك كود الفلاوه. سلامتك. قبيلة حرب ومجلسكم ومجلس كل طيب من جميع القبائل. وأرحب بالشاعر خالد بن سليمان العضاض الشمري، فليتفضل مشكورا. هذه عوائد. يقول في مجلس يزمي على كل اتجاه، مشودح ما بين حايل والقصيم، مشيدينه عزوة يبهج نباه، مخارشه عز يلعلع من قديم. وجه كبير. يقول سوقوا فناجيل الدلال المباهير، للي جدوده يحتمون العشاير، تتحصله يوم الدحام الطوابير، سقوا الفنجال والعج ثاير، يا المخرشي فواز ابن الخطاطير، يا المخرشي فواز ابن الخطاطير، نومست حرب مدلهين القصاير، وان جت الراعي خلها ما لها غير، زبونها عند اختلاف القصاير، وان جت الراعي خلها ما لها غير، زبونها عند اختلاف القصاير، وابوك يا ابن قنين وغلا شابير، ما يقبل العوجه لو الدم ثاير، دون الوداعه ما يعرف المعاذير، لا هو متعوذر ولا هو خاير، دون الوداعه ما يعرف المعاذير، لا هو متعور ولا هو مخاير، وبرض الرسول اللي جرى الشر بالخير، رزول كم بيضة بروسه المناير، من لابت لا صار للملح تذوير، في ساعة فيها الأرض داير، حرب الدول حرب الوجيه المسافير، ترخص حصى عمارة للمات الفقاير، حرب الدول حرب الوجيه المسافير، ترخص عمارة لأمهات الفقاير، لهلهلن المترفات الغنادير، بيوم اللهيبة مثل حمو السعاير، هرجن عليه اثبات مرت باضير، عبرت بعمتكن الضماير، وعلى الصياهد واجتماع الجماهير، خراش حدرها من يدور داير، وعلى الصياهد واجتماع الجماهير، خراش حدرها من يدور داير، خراش لو تجمع جميع الهوامير، خلا على الفرد تدور الدواير، يطري علي بالمعركة سالم الزير، اللي يوردها حياض العشاير، يطري علي بالمعركة سالم الزير، اللي يوردها حياض العشاير، مفرع ووجه وعرض خده وتصوير، سنه يقول ابشر بكسب البشاير، هذا من اللي يتعبون المداوير، راعى النظر يرتاع والدم غاير، تلقى السرى عند الفريدي طوابير، وسعوا وجعلها من العذاير. الشاعر ملفي بن غازي الحنيني، فليتفضل مشكورا. الحقيقة قبل قصيدة المشاركة عندي أبيات مباركة لأخوي فواز بن قنين، قلتها عندما سمعت خبر فوزه. أقول مبروك مبروك يا فواز، لعل فلسعد فالك، فوزك الحرب شرف وإنجاز، الفوز ما هو لك لحالك، ارفع علمهم على العزاز، وخط المشاريب تصفالك، خراش رغم المنافس فاز، اغلى التباريك تهدال، خراش رغم المنافس فاز، اغلى التباريك تهدالك، على النقا والنفوس عزاز، يا الخصم مشروب فنجازك، يا الخصم مشروب فنجالك، واللي مع بعض العرب منحاز، قل نقدم وحط معدالك، ما هي دعاية عطر قزاز، طلعت نوفر ريالك، حضورنا درس بالعجاز، يا الجدي معروف من زالك. قصيدة المشاركة. أقول الوقفة الليلة هنا مطلوبة، يا معشر الشعار والإعلامي، المرئي والمسموع. والمكتوبة والله ما تبقى طلقتنا بحزامي، دام القوافي نارها مشبوبة والشعر بالمحفل وطيس حامي. والله ما تبقى طلقة بحزامي، دام القوافي نارها مشبوبة والشعر بالمحفل وطيسها حامي. نبني بيوت الشعر طوبة طوبة بنا قدام مصر للأهرام، نفك رموز أسرارها المحجوبة. طيب النشامة مصدري والهامي، فنجال كيف بدلة مربوبة، انتاج فكري بصمتي ببهامي. فنجال كيف بدلة مربوبة، انتاج فكري بصمتي ببهامي. لبيه يا الداعي على ما جوبه، لبيه يا قدر النفوس السامي. في محفل كل توجه صوبه، إجابة الدعوة علي إلزامي. عبر منصة الفضا دعوبه، محدد التاريخ والأيام. عبر منصة الفضا دعوبه، محدد التاريخ والأيام. كلن يروج للخبر بقروبه، عز المقام وكبرة الاسامي. المحتفى به بالحفل هلوبه، فواز قنين النادر الضرغامي. يستاهل ابو فارس. المحتفى به بالحفل هلوبه، فواز قنين النادر الضرغامي. وشبله يصنف بالزمان عجوبه، ابوه قبله فارس مقدامي. يدهم بجنب ما يدهم بمتن ما تلين جنوبه، برض الصياهد حطم الارقام. راهن على خراش يوم قفوبه قبل، راهن على خراش يوم قفوبه قبل تفرز نتيجة الحكامي. ألا دراش تبلق محسوبة، سيف الحرب جند للخصامي. ألا دراش تبلق محسوبة، سيف الحرب جند الخصامي. يوم السنين المجهم المنكوبة، دخيلهم بالوجه ما ينضامي. يوم القبايل غالب ومغلوبة أخصامنا، يوم القبايل غالب ومغلوبة أخصامنا منا تروح أقسامي. حرب الحرايب بالحروب عقوبة، وكفوفهم مثل السحابة إكرامي. حتى انتهى وقت الفتن وحروبه، والشعب كله بايع الإمامي. عبد العزيز الله يغفره ذنوبه، جمع شتات أطرافها المترامي. عبد العزيز الله يغفر ذنوبه، جمع شتات أطرافها المترامي. عقب ملوك بالسطر منجوبه، عقب ملوك بالسطر منجوبه. صبح نزاح الظلم والظلام، وصاروا على نهجه نفس دروبه. وصرنا حديث العالم النظامي، وفي عصر سلمان العدا مرعوبه. ياطى على الاقزام بالاقدامي. وفي عصر سلمان العدا مرعوبه، ياطى على الاقزام بالاقدامي. ولي عهد المملكة عذروبه، ولي عهد المملكة عذروبه. فكرة سبق عقلهم 100 عامي. وسلامتكم وسامحونا على القصور. صح لسانك يا ابو زياد، بيض الله وجهك ولا يجي منك قصور. الشاعر حمود بن محمد الفريدي فليتفضل مشكورا. لكم عند من دعاكم. مبارك لفواز وللمخارشة وللفردة والحرب كافة بفوز خراش، ومن فوز إلى فوز بإذن الله. قبل المشاركة أبيات في خراش وراعي خراش. لو والله اللي ما انتلاش وادلاش، مبروك يا ابن قنينة ذرب المماشي. فاز الجميع بفوز فارس وخراش، ومن على الباقين ما به مهاشي. ما حصلوا مثله من الطاش للطاش، بقيت الزعدان راحت خشاشي. ششنا ويفرح بالفرح كل شواش، ولنا الفخر بالفوز لو كان حاشي. أما قصيدة المشاركة، يقول مرحبا ترحيب من ود ما فيها احتيال، عد وابل هلها المزن من مخايله، في حضوره للنوام سجان الاحتفال، نوروا قصر الفخامة تقول القايله، فوزكم مبروك جعله يعود بزين فال، يتحد صف الجماعة وحث خطايله. ابتدينا باسم مجرى الهبايب والخيار، كل ما بالكون والكون من فضايله، يا بديع الخلق ذا التعالي والجلال، يا كريم دعوته ما تخيب سايله، يلا التوفيق في حجة يوم السوال، يوم هذه مستقيمة وهذه مايلة، مرحبا ترحيب من ود ما في احتيال، عد وابل هالمزن من مخايله، في حضوره للنواميس زان الاحتفال، نوروا قصر الفخامة تقول القايلة، فوزكم مبروك جعله يعود بزين فال، يتحد صف الجماعة وحث خطايله، التعاون والتكاتف على الدنيا جمال، والمخاوة والمجابر شموخ العائلة. من تروي التعاون والتكاتف على الدنيا جمال، التعاون والتكاتف على الدنيا جمال، والمخاوة والمجابر شموخ العائلة، يا سلايل من تروي مراهي السلال، يوم كل يفتخر في فعول وايله، يا مخارج سلوها يا كريمين السبال، ما ينالون المطاميع منكم طايله، يا المطلي زلعنتي توفينا الخصال، خلد التاريخ عنكم فعول هايلة، مزحوا العيال راشد الى شان الجدال، الخصيم ان جنب الدرب نصغي مايلة، اذكروا رعى الفضايل على رؤوس الطوال، الرجال تقدر الغانمه وتخايله، شجعوا فواز راعى الموازيف الجزال، مخرشي حي فال شبوره طايله، والله انه بالموازيف من خير العيال، يا بعد هيسن من الناس قرشه شايله. وقفته عن حرب يوم اعتزى فوق الخيال، المنافس شب في داخله ملايله، وقفته عن القبيلة موازيف الرجال، بيض الله وجه فواز في فعايله، جعلت افدال لبيس عبة الريال، ما ينالون المجلين منهم نايله. الردي هو الردي لا تحطه راس مال، شجرة الزقوم زقوم ربي قايله، الردي لا تحتجم فيه كالجرف الهيال، لو بغى درب المطاليت ما هو طايله، ينخزي رعى الردية لجال المجال، وينحمد رعى الجمايل على جمايله، لو صلى الله على المصطفى ختم المقال، وابتنع رعى التماثيل في مثايله. وسلامتك. شاعر زويد الهويملي. مبارك لابو فارس الفوز والناموس، واستاهل التكريم. الدايم الله والبشر فانين، ولولا الامل بالله ما حد عاش، استانسوا ما دامنا حيين، الموت سيفه بالبشر بطاش، وتسامحوا ترى التسامح زين، بيض النوايا مثل بيض النوايا مثل لون الشاش، ووقت الشدايد غير وقت اللين، من لا يحوش المرجله ما حاش، لا ننخدع في شهرة التالين، الشهرة أغلبها ما غير فلاش، تبى تعلمنا الليالي زين، ونميز الصادق من الغشاش، وعلم الحياة والطيبين يبين، والمرجلة يدفع ثمنها كاش، والله مخيب هقوة الهاقين، اللي ما يفخر في ربوعه لاش، والله مخيب. هقوة الهاقين اللي ما يفخر في ربوعه، لاش مدح القبيلة والوطن والدين، تاجب على الشاعر بدون انقاش، يا كرهني للشاعر المسكين ويحبني للشاعر الشواش، يا كرهني للشاعر المسكين ويا حبني للشاعر الشواش، والمدح يزهى كل ذرب يمين ولا الوعل راسه ما فيها اعراش، ما لي عذر عن ربعي الغالين اللي معزتهم بوسط الجاش، مضيفهم مدهال للافين للضيف والعاني وللطراش، مدهال لا لقصين ولا درين، والضيف يلقى به قرا وفراش، واسم الفريدي يردع الطغين وعلى المعادي تقل ضرب كلاش. استاهلون. اسم الفريدي يردع الطاغين وعلى المعادي تقل ضرب كلاش، عدوهم ما غمضت له عين الا الذي في غرفة الانعاش، وسطواتهم تسطي على الساطين وللجار ريف وللضيوف هشاش، ومكرمين معربة الجدين اللي ما جتها الطايلة ببلاش، تستاهل التكريم يا ابن قنيري المقدم اللي للفخر حواش، ومكرمين معرب الجدين اللي ما جتها الطايلة ببلاش، تستاهل التكريم يا ابن قنين يا المقدم اللي للفخر حواش، وافي وربعك كلهم وافين، وفصيها دهشت الجميع ادهاش، قبل النتائج كلنا دارين ومباركين الحرب في خراش، ومنافسينك ضغطهم 2000، كل اللي يدور عذر بالمنقاش، من نافس ولا يهمك. وقبل النتائج كلنا دارين ومباركين الحرب في خراش، ومنافسينك ضغطهم 2000، كل اللي يدور عذر بالمنقاش، من نافسك حطه وفاله شيء، قولوا معي عاش الفريدي عاش، ولا يهمكم، قولوا معي عاش الفريدي عاش، من يوم شاف الفاحج من يمين راحت علوم اللي تحدى ماش، اصلا قبل خراش مخروشين، وخراش زاد خراشهم اخراش، فعل طهيني الله لا يهيكم. من يوم شاف الفاحج ابن يمينه راحت علوم اللي تحدى ماش، اصلا قبل خراش مخروشين، وخراش زاد خراشهم اخراش، فعل الطهيني قبل 10 سنين، والله ما ينسون اهل الابواش. فعل الطهيمي قبل 10 سنين، والله ما ينسونه هل الابواش. جاهم ابو فواز هكا الحين، واللي انهزم واللي هرب وانحاش، وربعي على كسب الفخر ضارين، ولا مر طاري حرب راسي شاش، ربعي على لطم العدا جسرين، واليا وردنا ما رجعنا اعطاش، النيل من قوم تعز الدين، ومحاربين الترك والاوباش، الليل والبيدة تعرفنا زين، والخيل والمسراء والمغباش، والمعركة والسيف ابو حدين، والرمح والشلفاء والرشاش، تاريخنا منا ليوم الدين، وصولاتنا من الطاش لين الطاش. وسلامتكم. شاعرنا القادم مساعد ابن ضعيان البدراني. يا المخرشي وفيت والله وكفيت، فعلك ينومس حرب بين القبايل، اخذت الاول يوم قمت وتحديت، وانت من اللي ياخذون الاوايل، ما خارجه يوم سنين السواحيل، اهل الشجاعه والخيول الاصايل. مخرشي وفيت والله وكفيت، فعلك ينومس حرب بين القبايل، أخذت الأول يوم قمت وتحديت، وانتهى من اللي ياخذون الأوايل. ما خارشه يوم السنين السواحيل، أهل الشجاعة والخيول الأصايل، يرمون في الميدان روس الطواغيت دون الجبر ومعبسات الشمايل. ما خارشه من روس حرب العناتيت، أهل الثلاث المعزة والفعايل، واليوم باقي صيتكم يا أهل الصيت، تستاهلون المدح والراس طايل. ما اختصرت ما ذكرت وتقصيت، يا عيال راشد يابسين البلايل، شلد الفرايد متعبات النواحيد، عوب تنال اعجاب ناس قلايل، لو قلتها 90 بيت الورا بيت يرفع لها اللي فوق روس الحمايل. لو قلتها 90 بيت الورا بيت ترفع لها اللي فوق روس الحمايل. لا اقول انا في مدح الابطال موفيت، شاعر وجيد ملولبات المثايل. تسلم على كفي كبار العفاريت، اهل المحابه والحسد والتحايل. هذا الكلام اللي عليه التثبيت، ما قلت غير الصدق والشك زايل. يا كثر ناس بسعت سيتهم سيت، وتبيح لجة العلوم الصمايل. يا مصعب الميقاف عند الخراتيت، كبر النفوس مكثرين الغلايل. يا مصعب الميقاف عند الخراتيت، كبار النفوس مكثرين الغلايل. شفنا بيوت عالمية وتكيت، وابراج مثل طويل وجبال حايل. وضحت صنادق فلتروها كتاكيت، وبثوا صورها في جميع الوسائل. ومن لا يحسب حساب هرج الشماميت ما عبروها معدلة كل مايل. سلامتكم. ابجاد بن حريم المربوث. الله مساء الجميع بالخير، وهني ربعنا على هذا الكرنفال الجميل والحضور المشرف والمقام الطيب. وأشكر أخوي عبد العزيز بن المرغى أبو فارس وأخواننا الكرام على دعمي ماديا ومعنويا، عساهم في شعور زوج الطيب. أما قصيدة المشاركة، المخرشي شارك وشرف قبيلة، يوم المزاين حط بصمة الخراش، الفارس اللي نافل بين جيله اللي حضر ما هو يعود على ماش، الفارس اللي نافل بين جيله اللي حضر ما هو يعود على ماش، جاب البعوذ اللي وصوفه قليله، وسط الجزيرة قل شكله بلد باش، خلص سياهد ليلة بلف ليلة صفق له الجمهور عاش البطل عاش. خلص سياهد ليلة بلف ليلة صفق له الجمهور عاش البطل عاش. راس السطر من كاسبين الجميلة، مخارشة ما جابوا الاسم ببلاش. راس السطر من كاسبين الجميلة، مخارشة ما جابوا الاسم ببلاش. أفعالهم يوم المعارك مهيلة، ما هي مسلسل فبركة طاش ما طاش. أفعالهم يوم المعارك مهيلة، ما هي مسلسل فبركة طاش ما طاش. مجد تليد وحي من ينتمي له، مجد تليد وحي من ينتمي له، تمشي عليها اجيال طرق عن اللاش. مجد تليد وحي من ينتمي له، تمشي عليها اجيال طرق عن اللاش. والحفل مهما صار والله لجيله، ميقاف والربعي انا عنصري كاش. وبن قنين اللي عشق الاصيلة، وابن قنين اللي عشق الاصيلة، فارس على اسمه طيب الراس، شواش حروف شعري بالفخر تستويله، نوماس عز فرحته تبرد الجاش. وسلامتكم سلامة الحاضرين. احمد بن ذويخ السليمي. مسيكم بالخير جميع. اولا نبارك لابن قنين بهذا الفوز، ونبارك للفردة والقبيلة حرب عامة. أبشر. فيها بيتين تغريدة على أول ما أعلنوا النتائج، يقول: اللي يجمل عزوته والقبيلة يستاهل الأمجاد ونقول له عاش. ما للجمال إلا الحمولة الثقيلة، ويقلط على النوماس من عملته كاش، والفوز يبغى واحد يحتمي له، والمخرشي قدم للأمجاد خراش، يجعل أبو فارس سنينه طويلة النادر اللي كل حربي معشاش. وسلامتكم. أما قصيدة المشاركة يقول: يا هاجسي من فوق روس المراقيب، خلك على وضعك براس الطويلة، ملك عذر إن كان لدعيت ما تجيب، قاف تجي فيها المعاني جزيلة، وله بنى اللي عن بني عمه يغيب، من لافتخر في عزوته عزتي له، اللي يوصلني من طرفهم مناديب، اللي دعانا لازمنا نجي له، في محفل اللي ينطحون المواجيب عين راشد كاسبير الجميلة، في محفل اللي ينطحون المواجيب عيال راشد كاسبين الجميلة، تكريم للي يفتل الرأي ويصيب، اللي على الصعبات عقله دليله، اللي نعده من كبار المكاسيب فواز فوزه فوز كل القبيلة، اللي نعده من كبار المكاسيب فواز فوزه فوز كل القبيلة، وله غريب ان الفريدي له يجيب، الاوله دايم تراها حصيله، وله غريب ان الفريدي راعي طيب، حتى فصيلة دمهم تنتبي له، وله غريب ان الفريدي راعي طيب، حتى فصيلة دمهم تنتبي له، اهل النقا واهل السطر والترحيب، عز الرفيق وعز من ينتخي له، عيال راشد للمراجل معازيب، افعالهم وامجادهم كل ليله، تاريخهم تتعب وراها الكتاتيب، مضى الجدود اهل المهاره الاصيله، يا ما ثنوا من دون حرش العراقيب، تقفي الاخصام منهم ذليله، وتندى يديهم يوم قل المزاهيب، وقت المضى يوم الموارد قليله. سلامتكم. نادي ابن عزام العنزي. ورحمة الله وبركاته. أبارك أخوي فواز بن قنين المخرشي على حصول المركز الأول. أنا والله ماني شاعر، لكن قلت أبيات أقول: هذا قريح الضامر يبت ما فيه أمثال لاقيهن عن النقد والقال، مدح القرم الراس روس الملافيل، ابن قنين الليلة ثقيلات شيال. فواز يا منه هبا بارد الحيل، فواز يا منه هبا بارد الحيل، يبين للبين على راس ما طال، النادر اللي بالكرم يوفي السيف، كفن ضريها على بذرة المال، يا النادر اللي بالمواقيف حلحين، فيك النعم ينقال يا وافي الاخصار، قلته وانا معي المدح دولي، تشهد على قولي زحازيف الابطال. سلامتكم. نايف العنزي فليتفضل مشكورا. عني اخوي فواز هالناموس، ولا هي غريبه عليه ولا على ربعه. اما المشاركه والله يا الربع ابياتنا اعذرونا على القصور، الله يطول عمرك. يقول: يا الصياهد من مداحمك واجد جنبوك، يا الصياهد من مداحمك واجد جنبوك، ما يجي لك غير صام المهاب الملحمه، كرنفالك باسم عود من كبار الملوك، جعلها الجنه معزي عسى الله يرحمه، كايد فيك التنافس ما هي هاتها ودوك، كيف اجل اسم المؤسس مسجل بعلمه، وانت يا فواز يوم الربع قدموك في مكان معلن فيه ربط الاحزمه، احتميت الموقف اللي علشانه دعوك، موقف يا كم دندون بهتك سمه، وانت يا فواز يوم الربع قدموك في مكان معلن فيه ربط الاحزمه، احتميت الموقف اللي علشانه دعوك، موقف يا كم دندون بهتك انسمه، لين جبت اللي ما جابوها من هم نافسوك، في يمين ما هي فزعه ولا مكر، ما فردي القعدان بالحمر ما فيها شكوك، من نويتها راجح لك يا فواز اسهم. سلامتكم. وجهك واعتلى شانك. الشاعر حمد بن عزيز المخرشي. الله بالخير جميع، حياكم الله عند من دعاكم، مرحبا بالقريب وبالبعيد. ثانيا اهني ابن العم فواز بن قرين المخرشي على حصوله الاول، ولا هي غريبة عليه، دائما منومسنا جمل الله حاله. سلام من عد ما بارق الله، من شاعر ما جاب غير الجزيلة، موزون ثم منظوم تنظم مسباح، لمرة الشعار ما هي هزيلة، مخارش حمد اليصاح صياح، تشهد لنا قبل مهار الأصيلة، نرسي ما نحسب للخساير والأرباح، بالفعل مروين السيوف الصقيلة، الكل منا للصعيبات نطاح، لنفعول ونعشق المستحيلة، يفخر بنا من حطنا درع وسلاح، ستر العذارى محتمين الدبيلة، أفخر بربعي مروية عنطل الرماح، ومحزمين صار بالوقت ميلة، أفخر بربعي مروية عنطل الرماح، هم محزمين صار بالوقت ميلة، في عصرنا الحاضر وفي ماضي الراح، المخرشي بالموقف عز القبيلة، وعيال راشد من بعيدين الأشواح، ترفع من البيضة برس الطويلة، حرب الحرايب فعلهم ما يبي يضاع، تاريخنا معروف ما حد يزيله، خصيمنا نذوقه سم ندحاح، واللي يعاندنا مضيع دليله، من لا يعرف الغوص ما هو بسباح، ومن لا قدر للحمل لا يرتكيله، اقولها صادق ولا نيم مزاح، تعبير وافي عن رجال فضيله، وختامها صلوا عدد بارق الله على النبي وعداده بن المخيله. سلامتكم. الشاعر احمد بن غيهب فليتفضل مشكورا. الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير جميعا. والله يبيض وجيه معازيمنا على الحفل المشرف، وابن قرين يستاهل. اما القصيده اقول: طال ليل الشاعر اللي ما تهنى في منام، طال ليل الشاعر اللي ما تهنى في منامه، وابتدى حرب الهواجس ليل للمسرى، تولى مشغل الموتر وحرك ماسك خط ثمامه، وجهته يم القصيم اللي بها عاش وتعلم، ديرة رجال الحمية والشجاعة والكرامة، ما حد يجهل قبيلة حرب يكود المفل. المهم انه طرى لي دعوة عبيد وكلامه، والله اني ما تعذر من بعد ما ارسل وكلم، عاد مثل عبيد وربوعه يشرفنا سلامه، يا عيال المخرش يجينا المحفلكم نسلم، عاد مثل عبيد وربوعه يشرفنا سلامه، يا عيال المخرش يجينا المحفلكم نسلم، حفل تكريم الكريم اللي يشرفنا مقامه، مخرشي بالصياهد حط له بصمه وعلم، عشت يا فواز يا ساس المراجل والشهامه، والله انك يا الفريدي تجعل الخصم يتعلم، علم اللي كان وده بالصداره والزعامه، في حضور عيال راشد خله يروح يتحلم، يا حرب الحرايب واسمكم كله فخامه، اسمكم من هالعدا من قبل لا تنطق تبلم، ومجدكم لعدة الامجاد متعلي ابهامه، والله انه ما حد واصله لو يرقى بسلم. اما قصيدة الفوز يقول: يا اهل الصياهد عارف ان جوكم ماش، عقب الفريدي صار مصدر نقاش، ذكركم اللي للنواميس حواش، عود عساه بجنة الخلد عاشي، يا كم خصيم يصبح الصبح من حاش من هيبته، لو كان ما هو بلاشي، واليوم جاكم خارش القوم خراش، وعظامكم من يوم جاكم هشاشي، راعيه رجل دايم الدوم شواش، حتى نكل من فعايلها إشاشي، ومن يبغي الأول على حرب ما عاش، هذا صحيح وجاكم العلم كاشي، حنا قبيلة حرب لو طاش من طاش، بحضورنا نجعل أدانا طشاشي، الفوز لحنا بلا هرج ونقاش، دام التحدي بين الأبطال ماشي، ما حد غلبنا يوم حرب وهواش، ولا حد غلبنا في مزاين بحاشي. سلامتكم. قصيدة مطلوبة من الشاعر مصنعة بن حمود المخرشي. على الفوز، الله انه يبارك له وكل سنة يفوز ان شاء الله. ويا هلا ويا مرحبا، يا هلا حياكم الله في محل. لا الحمايل كلها بحال ولا بحال ندري، الرجال الكل معروف محله. هم القصيدة اللي بالجار يقول يوم ردد كلمة اللي قالها لي يوم جيت بالنهار الثاني، كنت حسب قالها يمزح وتر يقولها من جد، قال من ذيني بعيد وجابها الله لي قريب عندنا، والثاني قالها وسمعتها بعد السلام مباشرة وانهت بجل الردة. يا قصيري لا تشك جيتي لك يوم جيتك عاني، وانت تذكر ما مضى مني من اجلك في ليالي الشدة، ولا انا لا مدح نفسي بها والله ولا مناني من عموت الطيبة، علمي بها في وقتها مهما تكون المدة. وانا والله اني ما اذكرني طول الوقت بجيراني، الاجنبيين يشتكي مني خطايا ولا شكوى البته، ولا النفس اللي حماها من خطاها يعتبر غلطاني، الابن ادم في محل لا الخطا ومن الخطا لا بد. لكن اني باذل من كل الجهود وواضع كل احتياطاتي ولا يخفاني من طبيعتي، اجل الله مدني فيها ضمن من مد. وترى الخيمة الزين من الرجال الطيبين، الجار ولا الأجنبي ولا القريب من داري، عنبر يصحب برايحة البخور نزق العبد الجديد ومن بخور الندى. وانت والله الذي من ضمنت ردي، وانت من ساس عرب الرديان والغريبة جات رد واحد ما جاء رداه من الخوال، ولا من ابوه ولا بعد جاء رده من جده. ويا عساها اللي من اللي قبل نسمع بها تنسب لكل حصان، جعلها كبوة حصان لا تكلم الغراه ولا تغير باتجاهها لا الفور الطيبة وترده. والله أعلم سمي القلب كثر تقلبه، نرجي من المولى بتثبيته على وفا وإحسانه، والله أنه لا يؤاخذنا ما فعلنا من الذنوب، ولا إله إلا الإله اللي تعالى جده. وختم اللهم صل على نبينا شفيعنا اللي وضع الصراط وذهبت الأذهان. ويا إلهي كل مسلم سيده على الصراط عن الرضا والهاوية هي والسعير عن جميع أنواع نارك عده. سلامتكم. مع الشاعر ضيف الله البدراني. بمناسبة فوز قعود يعيش من جاب الأوائل الخراش، الحرب يلي فاز والاسم فواز، حضر بعير يدهش بزين هدهاش، وعز الله انه حقق انجاز وانجاز، مثل قبيلة حرب والراس شواش، وعلى العلوم الطيبة كلها حاز، واللي ما يفعل مثل فواز ما عاش، الفارس اللي للصعيبات يجتاز. أما قصيدة مشاركة يقول بسم الله أبدأ وأتعوذ من إبليس اللي خلق خلقه محسن صورها، من بعدها سلام من دون تقيس، ينصر رجال شيوخها معجبرها، في ليلة فيها براد ونسانيس، وابرك ليال العام وابرك شهرها، إلي شهر وهجوس صدري محابيس، واليوم هذه فرصته وانتظرها، يزين لي بدع القصيدة بحسيس، في حفلة يستانس اللي حضرها، جينا نشرف حفل راعي النواميس، اللي بشوط الحمل فاز وقدرها، من يوم شارك كرس الجهد تكريس، وعينه على القمة وموجه نظرها، يقنى الزيان اللي مهيب الحراسيس، ويجيبها لو الدراهم خسرها، مجمل ربعه بكل المقاييس، وجاب الاوايل والعرب تنتظرها، وعادات ربعه يطلقون المحابيس، اولاد راشد واضحات نسيرها، تاريخهم ما هو بحاجه للتدريس، وامجادهم ما في حي نكرها، اهل الكرم ومتعبين المحاميس، واهل البيوت اللي يساعد حجرها، للضيف والماجوب ما ترحم الكيس، وبالطيب والافعال عزت ديارها، قلته وانا شاعر ومن قوم في الريس، الا تزايد يوم يكبر خطرها، لهم تواريخ قديمه على العيس، واللي جهل ينشد ويلقى خبرها. السلام عليكم. الوفاء لا يستغرب من أهل الوفاء، رجال وافون شاركونا هذا الحفل بتكريم مالك الإبل فواز بن قنين المخرشي. وأول إهداء من فريح. مفرح عز على الشمري، بكرة شواهين على شاهين غالي الصغير، بعير ولد شاهين عالي بعير الشيخ ذياب ابن سيف الانهيان، ونسأل الله لهم البركة. هدية مقدمة من محمد بن حواس الشمري، إهداها حصان الفارس بن فواز المخرشي. دروع مقدمة من صالح عبد الله الشمالي، فليتفضل مشكورا. صالح عبد الله الشمالي. درع مقدم لفواز بن قنين المخرشي من صالح بن عبيد الله الشمالي. بيض الله وجهك، كثر الله خيرك، وجهك أبيض. درع تذكاري مقدم من ملفي سعود الوهبي. شيل الميكروفون، شيل الميكروفون بس، خلي اترك اترك. درع مقدم لفواز بن قنين المخرشي من حمد بن عنان المعمري، عبارة عن سيف. الله يوفقك ان شاء الله، كل سنه ان شاء الله. درع تذكاري مقدم من مقبل حامد الشمري وصالح محمد الشمري وطارش غدير الشمري. بيض الله وجيهكم. تذكاري مقدم من خالد حمود الطهيمي. دم من خالد حمود الطهيمي. درع تذكاري مقدم من هويدي بن حماد الحربي. هويدي هويدي. درع تذكاري مقدم من عبد الله صقر صلالة المطيري، عبارة عن سيف. درع تذكاري مقدم من علي فريح السليم، عبارة عن سيف. علي بن فريح السليمي مقدم درع عبارة عن سيف. بيض الله وجهك، بيض الله وجهك. درع تذكاري مقدم من فهد بن ردمان القيدي، عبارة عن سيف. بيض الله وجهك، ولا يستغرب الوفاء من أهله. درع تذكاري مقدم من العميد شباب بن شبيب البيضاني. درع تذكاري مقدم من العميد شباب بن شبيب البيضاني. من الدكتور عماد بن عجيان. درع تذكاري مقدم من الدكتور عماد بن عجيان. درع تذكاري مقدم من نيف بن سعد الرويس العتيبي. درع تذكاري مقدم من نيف بن سعد الرويس العتيبي، عبارة عن سيف. بيض الله وجهك. درع تذكاري مقدم من الدكتور عماد بن عجيان الدلبحي، يسلمه بالنيابة عنه عبد الله بن جمعان المخرشي. درع تذكاري مقدم من نيف بن سعد الرويس العتيبي، عبارة عن سيف. بن جمعان المخرشي. درع تذكاري مقدم من فيحان بن عزعوز أبو عشاير. درع تذكاري مقدم من فيحان بن عزعوز أبو عشاير. مبلغ 5000 ريال لعبود خراش، هدية لعبود خراش من رجل الأعمال الأستاذ شو اسمه؟ سلطان سلطان بن فالح بن خوش. عرفت طلق طلق قلت والله جيد. مبلغ نقدي عبارة عن 5000 مقدم هدية للقعود خراش من رجل الأعمال سلطان بن فالح بن خويشان. بيض الله وجهك، بيض الله وجهك. درع مقدم من هويدي بن حماد الحربي لمناور بن جمعان المخرشي. كل شيء. سيف مقدم من سالم بن عوض الشمري لعقاب بن قنين المخرشي. قنين المخرشي. الله يستاهل حبيبي، الله يوفقه ويساهل على الراس برنامج ساهل. مقدم من مجالس الأفردة إسناب مجالس الأفردة، يقدمه بالنيابة عنهم محمد بن عبد الرحمن المنصور. درع تذكاري مقدم من إسناب مجالس الأفردة، يقدمه بالنيابة عنهم محمد بن عبد الرحمن المنصور. تستاهل الطيب. ضيوفنا الكرام، شاركنا هذا المساء كوكبة من الشعار والإعلاميين المميزين، فلهم منا جزيل الشكر والعرفان، ونقدم لهم دروع تذكارية يستلمونها من عمدة فيضة يكلب لافي بن ناصر المخرشي ومن محمد بن ناحي المخرشي. درع تذكاري مقدم لسناب حرب الرسمي محمد بن مليح البدراني. درع تذكاري مقدم للإعلامي غنام السليم. هذا الانجاز المشرف حبيب الفرده والحرب العامه، وبيض الله وجهكم جميعا. مشرف جميع القبائل اللي حضرت الله ولي انا شخصيا. وجهك ابيض يا ابو نواف. تكريم لنا هذا الحفل والله تكريم لنا. وجهك ابيض يا ابو نواف. والحفل حفل حرب، والديوانيه ديوانيه حرب، ومجلس من مجالس قبيلة حرب، ما هي بحصر على المخارش الحال. الشاعر خالد بن سليمان العضاض الشمري فليتفضل مشكورا. اقل ما نقدم يا ابو سليمان، اقل ما نقدم يا ابو سليمان. وجهك ابيض، وجهك ابيض، وبعايلك غانمك حيلة. درع تذكاري مقدم لزويد الهويمي، درع تذكاري مقدم لزويد الهويمي. شاعر مساعد بن ضيان المدراني. درع تذكاري مقدم للشاعر حمود بن محمد الفريدي. درع تذكاري مقدم للشاعر أحمد بن ذويخ السليمي. هناك أبو نصر. خلاص. درع تذكاري مقدم للشاعر نادي عزام العنزي. مقدم للشاعر نايف العنزي. درع تذكاري مقدم للشاعر بجاد بن حريم المربوث. درع تذكاري للشاعر ضيف الله البدراني. درع تذكاري مقدم للشاعر ضيف الله البدراني. تذكاري مقدم للشاعر أحمد بن غيثة. درع تذكاري مقدم للشاعر ملفي بن غازي الحنيني. حفلنا الكريم درع تذكاري مقدم من المخارشة إلى المحتفى به فواز بن قنين المخرشي بمناسبة حصوله على المركز الأول في مهرجان الملك عبد العزيز. استاهل أبو فارس. تستاهل يا أبو فارس، جملتنا وجملت قبيلة حرب وجملت كل طيب، بيض الله وجهك. أبو فارس، أبو فارس. ضيوفنا الكرام عطونا مجال شوي. كما للدول سفراء فللقبائل سفراء. دروع تذكارية مقدمة للأخ معجب بن عبد الله الدوسري والأخ سعود بن محمد العجمي، جاورونا وكسبوا العلم الغانم وكسبوا بياض الوجه وعلومهم غانمة وهم مجملين ربعهم. تفضل يا أبو محمد. صف معجب عبد الله الدوسري. بقول لك كلمة. تفضل. السلام عليكم، الله يمسيكم بالخير. معكم معجب بن عبد الله الدوسري. ما عليكم زود، والله جاورنا المخارشه هنيا، والله يبيض وجيههم، ما عينا الا العلم الطيب. جينا بنحط لنا محل وطلقوا ان المحل واحد، قالوا الديوانيه دي ديوانيه القبائل كلها. هذا ان النيابة عن حرب، والله يبيض وجيههم، جملوا وافينهم كلهم من ادنى صغيرهم وكبيرهم، كل حاطنا من اخوانه، الله يبيض وجيههم ما قصروا. ولا انسى عبيد بن عبد الرحمن العقيد، عبيد بن عبد الرحمن الله يبيض وجهه، عطاني قعود اصفر طيب من اطيب ذوده، وعطاني بعير اتمنحه الذود، والله يبيض وجهه ولا قصر. بيض الله وجهك ووافي ووافي، وكل ما قدمنا بحقك قليل يا ابو محمد. ولا عليك زود، مثلت قبيلة خير تمثيل وجملتهم. محمد لا موجود عيال محمد. تستاهل تستاهل تستاهل، وقبل ما نقدم للرياجيل اللي مثلك وشرواك. درع تذكاري مقدم لسعود بن محمد العجمي. استاذنكم ببيتين. يا المخرشي شرفت حرب القبيلة، وجهت للصاهد وجبت الأوايل، المركز الأول ونعم الحصيلة، بمزاين الدولة تداحم قبايل، بشوط الحمر ذللت كل مستحيلة، وكسبت كاس الشوط بقوة الفعايل، وكسبت كاس الشوط بقوة الفعايل، ترفع لك البيضة براس الطويلة، فعلا يخلي طيب الراس طايل، نفخر بابو فارس عدو الهزيلة، رجل حماسي يدفع للصمايل، فواز بن قنين راعى الجزيلة، فيها الحمية والسطر والفضايل، ولا انت يا فارس زبون الثقيلة، يا الساط يا الوافي عريب السلايل، الأول قسمك والمواقف جليلة، نومستنا بالفعل صايل وجايل، وحنا هلل بالوسيوف الصقيلة، مخارشها مطوعت كل عايل، يوم انها بالرمح وام الفتيلة، نلنا على الامجاد كل الدلايل، نلنا على الامجاد كل الدلايل، من الاد راشد كاسبين الجميلة، من الاد راشد كاسبين الجميلة، تاريخهم مجمل بالفعايل، حرب الدول حرب الوفاء حرب الفضيلة، حرب الدول معدلة كل مايل. وسلامتكم. صح بدقن صح بدقن صح بدقن. وفي الختام ضيوفنا الكرام، لا يسعني إلا أن أشكركم على حضوركم ومشاركتنا هذا الحفل المبارك، متمنيا لكم دوام التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشيخ خادي بن محمد بن حماد الفريدي، مبارك لكم هذا النماس وهذا الانجاز المشرف لقبيله الفرده، قبيلة حرب. كافة طال عمرك. الله يحييك. اول شيء الحمد لله والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين، الحمد لله على الامن والامان تعيش بلادنا الغالية في ظل مولاي خادم الحرمين وسمو ولي عهد الامين. حقيقة هالمناسبه ذا الحمد لله بمناسبة تكريم فواز بن قنين طال عمرك، نسال الله سبحانه لها التوفيق ولها غريبة عليه ذا طال عمرك. وانت كذلك برضو ترى لكم جهود تشكر وتذكر يا اخي، الله يطول يا عمرك. تسلم. الشيخ نواف بن جازي الوسوس، حياك الله يا ابو نادر. نحتفل هذه الليلة بانجاز مشرف لقبيله حرب، حصول المشارك مالك بن فواز بن قنين المخرشي في المركز الاول في مسابقة الملك عبد العزيز الابن. نحتفل هذه الليلة مع جميع يا مرحبا يا سناب حرب، ودائما حنا محتفلين ب انتم مشرفين يا سناب حرب الرسمي ومغطين، عساك تسلم. ودائما حرب السنام دائما ما هو مغير بهيمة، فايزين بالعلوم الطيبة وجمع الحوات الغانمه، واول فوز اللي تشوف جميع شيوخ القبائل موجودة. وهذا مشرفين دائما، الله يحفظك والله يجملهم ان شاء الله ويجعله دائما بالسنام. وانتم من اللي دائما تجمعون العلم الغانم وتغطون مناسبات حرب، بانحاء المملكة العربية السعودية. ما عليك زود، الله يحفظك، الله يحييك. الشيخ فيحان بن عزوز ابو عشاير الفريدي، حياك الله ابو وليد، ونبارك لكم هذا النماس والانجاز، ونبارك الحرب جميعا. الله يبارك بايامك وبيض الله وجهك على الحضور والتغطيه، والليلة ليلة كلها سعادة وفرح هالحضور اللي شفناه من الهامات والقامات الموجودين من كل القبائل اللي حضروا يهنون الشيخ فواز بن قنين بمناسبة فوز القعود خراش بمزاد بمسابقات الصياهد، الله يوفقه. واليوم ما نجد من الكلام اللي نثني فيه حسن استقبال وكرم ضيافة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم نعمة الأمن والأمان على بلادنا ويحفظ لنا ولاة أمرنا ويديم عز الوطن. والليلة جميلة وبيض الله وجهك على الحضور. شرفنا الشاعر مساعد بن ضياء بدراني، حياك الله ابو ماجد. يا هلا وغلا، يا هلا، الله يطول عمرك ويبارك فيك. الله يطول عمرك والله يبيض وجه الخارشه، وانتم دائما مكملين ومجملين. الله يطول عمرك. الليلة بنوماس. نعم، يستاهل ابو فواز، يستاهل، جعل عمرك طويل انت وياه. الله يطول عمرك ويبارك فيك، وانت دائما مكمل ومجمل. الشيخ نايف بن جازي الوسوس، حياك الله يا ابو مشاري، ومبارك لكم هذا الانجاز قبيلة الفرده، خاصة قبيلة حرب، انجاز مشرف. الله يبارك فيك ويبارك في فواز وفارس اللي شرفونا وجملونا في الصياهد، وبيض الله وجيهكم وبيض الله وجيههم على المقام القوي اللي احنا نشوفه الان. والله يطول عمرك يا ابو نواف، وافي طال عمرك. الله. الشيخ جديع بن عبد الله بن جديع، حياك الله، ونبارك لانفسنا قبيلة حرب كافة بهذا الانجاز وهذا الاحتفال الليلة. مرحبا يا ابو نواف، حياك الله، ونبارك للحرب جميعا بهذا فوز ملك الإبل فواز قنين المخرشي. وكما نشكر الأخوان ربعنا المخارشة على هذا الاستقبال وكرم الضيافة، ولا يستغرب منهم. وفي ظل حكومتنا الرشيدة الأمن والأمان نحمد الله. شكرا لك يا أبو نواف. شرفنا الشيخ عبد المحسن بن محمد بن طوالة، نقلنا مليون مرحبا، ما تكفيك طال عمرك، نقول لك يا اهلا وسهلا، مليار تردف مليار، مرحبا فيك، شرفنا هذه الليلة في حفل. الله يشرف مقامك ويعزك ان شاء الله ويبارك لنا ان شاء الله، ونبارك الفوز فواز مقام زاين السياهد، والله يوفقه ان شاء الله ويستاهلون، والله يطول عمرك. احنا فايزين الليلة جيدك وحضورك هنا انت والحوات الغنم جميعا، بيض الله وجهكم. الشيخ حمد بن عنان المعمري، حياك الله وشرفتنا، ومبروك هذا الانجاز الليلة وهذا الاحتفال وهذا الانجاز الكبير. جزاك الله خير. جزاك الله خير، ونشكرك على السناب الطيب اللي يغطي مناسبات حرب، ونرجو لهم التوفيق والنجاح ان شاء الله، ونقول الى الامام كل حرب ان شاء الله تعالى. وانت جزاك الله خير بتبذل جهود كبيرة في مشارق المملكة ومغاربها. وجزاك. سعادة الدكتور فهد بن جهز الطريسي، الله يحييك، والليلة سعيدين باجتماع القبيلة والإنجاز اللي حصل. يا حبيبي الله يسعدكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصلي وأسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا نحن في بلد ولله الحمد تحفها المحبة والألفة، قبائله وحاضرته، وهذه نعمة من الله جل وعلا. وما الاجتماع إلا دليل على محبة هذا الشعب المتكاتف المحب لي، والإنجاز اللي نحن الآن في صدده وحاضرين له، إنما هو إنجاز ومشاركة في المهرجان الأول لبلادنا الحبيبة المملكة العربية السعودية، مهرجان جائزة الملك عبد العزيز طيب الله ثراه والمؤسس لهذه الكيان. سعيدين في هذا الإنجاز وجايين نسلم ونبارك وندعو الله جل وعلا أن كل أبناء هذا الوطن يكونون دائما في عز ورفعة. شكرا أستاذ محمد، الله يعطيك العافية على جهودك. سعادة محافظة الغزالة أستاذ فايز بن حسن السليمي، الله يحييك هذه الليلة في اجتماع حرب المحتفين بحصول مالك الإبل فواز بن قنين المخرج الفريدي على المركز الأول في مهرجان الملك عبد العزيز الإبل. أولا الحمد لله والشكر على وجودنا هذه الليلة مع جماعتنا ومع ربعنا، ونتشرف بالحضور للفوز والحصول على جائزة الملك عبد العزيز رحمه الله، وهذا شرف عظيم أنه يحصل عليها بن قنين، وحصول بن قنين حصول حرب كلهم على هالجائزة، ونتمنى له التوفيق إن شاء الله، ونقول مبروك الفوز، وأنتم كذلك مشكورين على تغطياتكم للقبيلة كاملة، ونبارك ربعنا بني جابر على الحمد لله انتهاء الدية، هدية الجابري، ثم بجهودكم أنتم وجهود القبيلة كلها وجهود المسلمين اللي فيهم خير. ونحمد الله على أن نعيش في هذا العصر الميمون، عصر سيدي خادم الحرمين الشريفين وولي عهد الأمين، وأن يحفظ الله وطننا وأمننا وأماننا. ولكم تحياتي. طول عمرك، هذه ليلة مميزة بحضوركم وحضور ما شاء الله رجالات حرب اللي ما شاء الله تقريبا الأغلبية متواجدة هذه الليلة. شرفتونا، الله يحفظك. الدكتور عماد بن عجيان الدلبحي، الله يحييك، شرفتنا هذه الليلة طول عمرك. الله يبقيكم ويحييكم. حنا نتشرف بأن نشارك قبيلة حرب هذا الاحتفاء بالأخ فواز وإنجازه اللي حققه، وهو منجز في العلوم الطيبة كلها، رجال كفو ولا هو بغريب عليه. القبيلة هذه عزيزة علينا جدا، ونتشرف أن نجيهم ونشاركهم مناسباتهم، وألف مبروك له، وأشكركم أنتم على هذا الاجتماع الطيب، الله يحفظكم. الشيخ منيف بن جازي الوسوس، بارك لكم طال عمرك هذا الانجاز اللي شرفنا وشرف القبيلة وشرف الوطن. الله يرفع قدرك ويشرفك عند مولاك ويبيض وجهك انت ومن يسمع. ونبارك الخوالي وبارك لفواز بن قنين على هذا الفوز المبارك، وعلى خوالي في هذا الحفل الكرنفال اللي يشرف قبيلة حرب كلها، وله غريب على قبيلة المخارشة الوقفات الطيبة والحضور المبهر. فالحضور اليوم يشرف قبيلة حرب من كل القبائل، وجهاء ومسؤولين والشيوخ، والله يوفقهم، وانت بيض الله وجهك على التغطيات الطيبة. الشيخ سعود بن نايف بن هديب، الله يحييك، شرفتنا هذه الليلة، نبارك لكم الاحتفال وهذا الانجاز. نبارك لكم هذا الانجاز، حصول المركز الاول في مهرجان. اول شيء الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد نشكر الله سبحانه وتعالى على هذه الفرصة اللي منحوها لنا ربعنا بحصولهم على المركز الاول، وهذا ما يشرف القبيلة ويشرف الفرده خاصة ويشرف المخارشه بالذات، ونطيبهم جمع الجمع الطيب، ونشكرهم ونبارك لهم ونبارك بالحضور، ونشكر سناب حرب الرسمي على تواجده وهذه عاداته الإشادة بجماعتنا كلهم. الله يشكركم. الشيخ سلطان بن شلاح بن حماد، حياك الله وشرفنا هذه الليلة، وكلنا يعني فرح وسرور بهذا الإنجاز، اجتماع القبيلة على هذا الإنجاز المشرف. الحمد لله، أولا الحمد لله والشكر على هذا الإنجاز القبيلة يسجل باسم قبيلة حرب عامة والفردة وعيال المخارشة أبناء الجماعة، الله يبيض وجيههم. فواز وابن فارس أهل ناموس ويستاهلون، والله يبارك لهم ويوفقهم إن شاء الله، ومن الأفضل كل سنة إن شاء الله. وألف شكر ربعنا المخارشة على هذا التكريم، ويستاهل أبو فارس. شكرا لكم يا حرب، حياكم الله. الشيخ نايف بن فارس بن شطير القصيري، حياك الله يا أبو فارس. هذا الاحتفاء برجل مشرف قدم أو حصد مركز الأول في الصياهد، ومتشرفين الليلة كلنا محتفين ومهنئين في هذا الحفل. يا مرحبا اخوي ابو نواف، شاكر ومقدر جهودك الجبارة. اول شيء الله يوفقنا وياك التوفيق المبارك. اول شيء نشكرهم على حسن الاستقبال وكرم الضيافة الغير مستغرب منهم، المحل الطيب المجمل الحرب والكل طيب صراحة. نشكرهم على المكان الطيب اللي مجمل جميع الطيبين، ما هو خاصة بس الحرب، الجميع طيب. ونهني اخونا فواز بن قنين على هالفوز اللي هو يستحقه، رجال تعب وكافح واجتهد ويستاهل ما حصل، ومتنومسين فيه وفي فعله وفي فعل كل طيب. شاكر ومقدر لك يا ابو نواف، شكرا. هلا هلا. الله. الشيخ هندي بن هايس بن شطينه، حياك الله. واليوم كلنا محتفين بهذا الانجاز الطيب ومشرف القبيلة. مرحبا يا ابو نواف، الله يسعد مساك، عسى عمرك طويل. اولا ابارك لمالك الابل فواز بن قنين الفريدي على ما حققه، وحنا كقبيله مفتخرين من يوم اعلنوا النتائج ذاك الليل. واسرة القنين اسرة غالية والله عندنا، عسى عمرك الله يطول عمرك، شرفت الله. الشيخ عبد العزيز بن شريم المطيري، حياك الله، شرفتنا. الله يبارك فيك والشرف لنا. وفي هذه الليلة نشكر شيوخ حرب ونشكر المخارشة من الفردة، بيض الله وجيههم، ونبارك لاخوي فواز ابو فارس بن قرين المخرشي الفريدي، ونقول له بيض الله وجهك، نومست في الصياهد ونومست في نجد، وابيض وجهه وبيضان وجهه للامام ان شاء الله. الشاعر هزاع بن غريب الهويملي، حياك الله يا ابو تركي. مرحبا، حياكم شرفتنا الله. الليل، الله يحييك يا طول بارك الله فيكم. وانا لبستني تاج وانت تلقبني بشاعر، فانا حقيقة اقل من هذا اللقب، ولكن بتشجيعكم وصلت هذا اللقب، ما هو بشعري نهائياً. تستاهل يا أبو تركي. فبارك الله فيكم يحييك. واهنيكم واهني حرب بهذا الفوز، فوز خراش، واهني حرب بهذا الاجتماع المبارك، وليلة صراحة من الليالي المباركة، الليالي اللي حنا نفتخر فيها ونلبس فيها تاج ونباري فيها الغيب. بيض الله وجهك. صراحة يعجز الكلام وصفصفة الكلام عن وصف الشعور الليلة، ولكنه ليلة من ليالي حرب المباركة. بيض الله وجهك، صدقت والله. يا هلا وغلا اخوي العزيز عبد الرحمن بن عبيريد البدراني. الله يسلمك. اول شيء الله يحييك عند عيال راشد المحتفلين اليوم بفواز بن قنين عن حاصل على المركز الاول. نبي منك كلمة عن هذا المركز وتحقيق النوماس. الله يبارك فيك يا اخوي ابو نواف، والفوز فوز حرب الليلة كل ابو فواز قنين حصل فوز للقبيلة كلها يا ابو مبارك، والمكان مبارك، والفوز فوز الجميع كله، فوز قبيلة حرب. اسال الله يوفق التوفيق المبارك. نقول شرفتنا بحضورك يا ابو. الله يشرفك مولاك ويطول عمرك ان شاء الله. يا هلا. جزاك يا هلا. خير. ألف هلا. يا مرحبا، يا مرحبا بربع البدرين. اول شيء شرفتونا انتم وبعبريد بتواجدكم. الله يبارك فيك. هذا الحفل حفل عيال راشد. هذا من طيب. اخوي لافي سليمان البدراني، حياك الله. الله يبارك فيك. والله مشرفين طال عمرك يا ربعنا، جملتونا. الله يشرفك. كذلك الشاعر ضيف الله عبيد حضر وشارك. الله يشرفك عند مولاك. ومرحبا فيك أبو سليمان. الله يبارك فيك. كلمة طال عمرك. والله يعجز اللسان وش عن ما تقول نقول. وش تقول عن هالنماس اللي حصل عليه ابو فارس؟ صراحة فواز حقق المركز الاول ونومس حرب كلهم، الله يبيض وجهه، ونشكر ربعه على حسن الاستقبال اللي شفته يا ابو نواف. الله يبيض وجههم. والله استقبال يطلق وجيههم، الله يبيض وجيههم ان شاء الله. شاكرين لكم حضوركم. وما انت واخوي عبد الرحمن، بيض الله وجيهكم جميعا. طال عمرك اخوي وجينا من السوا. واليوم تشرفنا والله. الله مر الساعة مباركة يا ابو نواف اللي وجهناك وشفناك عند ربعنا عيال راشد. هلا وسهلا فيك والجميع. يا مرحبا باخوي الغالي خلف ابن عتاق الفريدي. يا هلا ابو عبد العزيز، مرحبا فيك. وحنا الحقيقة الكل فرحان بهذا الانجاز والنماس اللي حصدها مالك الابل فواز بن قنين، الله يوفقه. وهذا الحفل الليلة ثمره من ثمار هذا النجاح وهذا النماس. الله يحييك اخوي الغالي ويحفظك ويطول بعمرك، ومشكور على جهودك الطيبة وحضورك دايم حضورك مميز وسنابك مميز، عساك في الوجود. والحفل واهله كلهم طال عمرك يعملون باسم حرب، عساك في الوجود. وحقيقة انهم ربعنا ما قصروا، وعساك ان شاء الله سالم. واشكرك انا الحقيقة على الاستضافة، ودائما تتجمل عساك. شعورك ومشاعرك بهذا الانجاز وبهذا المركز الاول اللي حصدها الاخ فواز بن قنين. الحقيقة ان حصول قعود فواز ابو فارس اللي هو خراش فخر الحرب كلها، ما هو بس فقط الفردة، عساك الوجود. واما الاحتفال فتشوف امامك ما شاء الله تبارك الله، الحضور الان بالالاف ما شاء الله، ما شاء الله، الله يوفقنا وياكم، يحييهم جميعا، طول عمرك ويديم افراحكم جميعا، وان شاء الله دائما مراكز الاولى يا عيال راشد منومسين في كل مكان ووقت. الله يسلمك واشكرك ومتشرف والله في استضافتك وشوفتك. راعي خراش فارس بن فواز المخرشي، نقول لك مبروك والف مبروك هذا النماس، والله يبيض وجهك، شرفت القبيلة وشرفت الوطن على هذا النماس، وغير مستغرب على عيال راشد النواميس اللي حصلتها قبل هذا النماس. الله يطول بعمرك ويجزاك خير ولا يهينك على ذا الخطوة وعلى ذا الجية، ويبارك فيكم. وانتم اللي يقول اليوم كفيتم ووفيتم وغطيتم تغطية، والله العظيم انكم تشكرون عليها، والله يرفع قدرك ويبيض وجهك ولا يهينك. حنا قدمنا الواجب مثل انت ما قدمت الواجب، وبيض الله وجهك وبيض الله وجه ربعك المخارج على هذا الحفل. حنا كذلك شاركناكم اليوم هذا الحفل واحتفلنا، وهذا حق القبيلة عليك طال عمرك، وحقك على القبيلة انها تحتفل فيك لانك منومس، وبيض الله وجهك. الله يطول عمرك. وقبيلة حرب والله انها تستاهل اكثر من ذا الشيء، انهم يستاهلون الشيء من قبيلة حرب، يستاهلون اعظم من الشيء هذا، ويستاهلون اللي علشانهم اللي يقول يضحي بكل شيء. وحرب باذن الله اللي يقول دائما ان شاء الله من علو في علو، ويستاهلون الطيب، يستاهلون النوماس، وحنا والله ما نقدم على ذا الاشياء الا لعيونهم، اقسم بالله العظيم. اي والله الله يرفع قدركم، وان شاء الله الاعوام القادمة تشرفنا بالمراكز الاولى باذن الله تعالى. باذن الله. الله يطول عمرك. نتمنى لك ان شاء الله التوفيق. الله يطول عمرك. كل الشكر والتقدير لك ولربعك جميعا على هذا الحفل. الشيخ لافي بن ناصر المخرشي الفريدي عمدة فيضة يكلب، الله يحييك طال عمرك عبر سناب حرب الرسمي، ونبارك لكم فوز طال عمرك فارس، ونبارك لكم فوز طال عمرك فارس بن فواز المخرشي وحصده للنوماس المشرف، ونقول لكم ألف شكر على هذا الحفل وهالدعوة الكريمة وهالمقام الطيب وجمع القبيلة والاحتفاء بهذا النوماس والمركز الأول. يا هلا مرحبا يا أخوي. أولا نحمد الله حمدا كثيرا على ما تعيش في هذه البلاد من نعمة الأمن والأمان في ظل قيادتنا الرشيدة. ثانيا نشكر جميع من حضر وشاركنا حفلنا وتكريمنا لأخينا فواز بن قنين المخرشي بمناسبة فوزه وحصوله على المركز الأول في مهرجان الملك عبد العزيز النسخة السابعة. وكما أشكرك على تغطيتك وأشكر سناب حرب، وأنت ما هي غريبة عليك، سناب حرب الرسمي، وأنت ما هي غريبة عليك، دائما مواقفكم مجملة مع حرب ومع غير حرب، ونهدي الفوز بالنسبة لي أنا والربعي يهدون الفوز الحرب. الشاعر فيصل بن سنيتان المخرشي الفريدي، أولا نبارك لكم الفوز ونبارك لكم هذا الحفل، هذا فوز ثاني الحفل، وأنا أشكرك شخصيا على جهودك والله الإعلامية وتنظيم هذا الحفل منذ تحديد يوم الحفل إلى هذا المساء، وأنت متواصل معي. الله يسلمك. وعلى قدم وساق، وأنت والله قامة يعني مشرفة. وكذلك نشكرك على تقديم الحفل. الله يسلمك. ما قصرت في الأمور هذه كلها قمت فيها. الله يسلمك ويرضى عليك طال عمرك، وحنا نشكرك يا ابو نواف على حضورك وعلى تغطياتكم ومواقفك المشرفة مع القبيلة كلها، والله يحييك تحية المطر. جيت وشرفتنا ونورت يا ابو نواف، وجهودك تذكر وتشكر، وبيض الله وجهك ولا قصرت، والله يحييك تحية المطر. تقول هالحضور ما شاء الله. اشكر جميع من اشكر جميع من حضر، واشكر جميع من شاركنا، اشكر جميع من حضر وبارك وهنا من جميع القبائل، واشكر جميع من عنا وتكبد عناء السفر وحضر هذا الحفل المبارك، حفل تكريم فواز بن قنين المخرشي بمناسبة حصوله على المركز الاول في مزاين الصياهد، والله يحييكم تحية المطر. يا هلا يا هلا. الشكر جزيل لك شخصيا. الله يسلمك. ولجماعتك المخارشه على هالديوانيه وعلى هذا الحفل. الديوانيه ديوانيه المخارشه وديوانيه حرب كافة وديوانيه كل القبائل طال عمرك، ومجلس من مجالس حرب ومجلس الكل طيب يا طويل العمر، والله يحييكم تحية المطر. يا هلا. يا مرحبا، حياك الله اخوي ضيف الله عبيد بدراني. يا مرحبا. الشاعر ضيف الله. يا هلا والله. صح لسانك اول شيء. حياك الله عند عيال راشد. بارك الله فيك. هذا الاحتفال بالفوز. ما يحتاج، احتفالهم كمال وجمال، وبيض الله وجيههم، واشكر المحتفى به اللي هو فواز بن قنين المخرشي الفريدي على النواميس اللي جابها وحصل على المركز الاول بالفردي، وبيض الله وجه ربعه المخارشه على ديوانيتهم ومقامهم اللي ما هو مستقر، واشكرهم شكر جزيل. الله يعطيك العافية وبيض وجهك. يا هلا يا هلا والله، مرحبا اخوي سعود بن عبيد البدراني. الله يسلمك. اول شيء حياكم الله يا ربع البدارين. الله يسلمك. حضوركم جملنا عند عيال راشد. الله يسلمك. الله يبيض وجهكم. ما مستغرب عليهم، هذه عوايدهم، والفوز نومسنا كلنا. الله يبيض وجيههم فعلهم ابد ما يحتاج، ما شاء الله تبارك. تقول عن الفوز اللي حققه فوز قنين؟ هذا والله ينومسنا، ينومس القبيلة كلها، البعيد والقريب تنومس فيه، بعيد وقريب. الله يبيض وجهه ووجه ربعه على هالمقام الطيب الليل. اي والله وجهكم وانتم على حضوركم، شكرا لكم، الله يعطيكم العافية. خراش فاز بشهرته والسابقات احتلها، باسم المسمى المخرشي حيوا فواز بن قنين، روس تروم الطايله وامجادها تصل لها، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الأولين، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الأولين. العب طرب يا هاجسي واهل المزاين كلها، اثبات شوف العين تطرب لسموع السامعين. خراش فاز بشهرته والسابقات احتلها، باسم المسمى المخرشي حيوا فواز بن قنين. روس تروم الطايله وامجادها تصل لها، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الاولين، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الاولين. اهل الاصايل والنضاء واهل المكارم كلها، ما خالش قول وفعل مضرب مثل المنصفين. سجل لها تاريخها بامجادها سجل لها، شهرة تميز عانقت بالمخرشي صدق اليقين. مثل لشهرة لابته وصالته مثل لها، باسمه تسمى وفخره والكل طال طايلين. احفادها لاجدادها راية فخر تحمل لها، تعلو بهم عز وفخر بعلى شموخ الشامخين. البلبه لها تنعرف والناس ما تجهل لها، اليا حضرنا قسمنا منها لنا الحق المبين. كل بمجده يفتخر والكل شجرة ظلها، دام القبايل كلهم لامجادهم متوارثين، دام القبايل كلهم لامجادهم متوارثين. البل لهلنا قبلنا والطايله حصل لها، اللي لها اساس معمق ماضي قديمة السنين. من غير قاصر العرب باسم المسمى لها، ازكى التحايا الحافلة مني بكل الطيبين. حيوا فواز المخرشي واهل المزاين كلها، اثبات شوف العين تطرب لسموع السامعين. العب طرب يا هاجسي واهل المزاين كلها، اثبات شوف العين تطرب لسموع السامعين. خراش فاز بشهرته والسابقات احتلها، باسم المسمى المخرشي حيوا فواز بن قنين. روس تروم الطايله وامجادها تصل لها، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الاولين، مع درب سابق مجدها عهد الجدود الاولين. اهل الاصايل والنضاء واهل المكارم كلها، ما خالش قول وفعل مضرب مثل المنصفين. سجل لها تاريخها بامجادها سجل لها، شهرة تميز عانقت بالمخرشي صدق اليقين. مثل لشهرة لابته وصالته مثل لها، باسمه تسمى وفخره والكل طال طايلين. احفادها لاجدادها راية فخر تحمل لها، تعلو بهم عز وفخر بعلى شموخ الشامخين. البلبه لها تنعرف والناس ما تجهل لها، اليا حضرنا قسمنا منها لنا الحق المبين. كل بمجده يفتخر والكل شجرة ظلها، دام القبايل كلهم لامجادهم متوارثين، دام القبايل كلهم لامجادهم متوارثين. البل لهلنا قبل.